صباح النور وعسلامة، هذا le mag du week-end معكم حتى نص نهار. تعرفوا الوقيت هذا وقت ال fashion ووقت ال mode مع زميلي وصديقي اقوى styliste في الدنيا، المصمم الازياء العالمي صالح برك. Fashion Code. ما قلتليش انا اقوى من عشر حاجة في اقوى journaliste في الدنيا ولا اقوى اعلامية ولا اقوى كان هو إعلامي. اقوى. غسل وموت، غسل وموت. ديما تقول عندي صغار، ديما بداو غايرين من بعضهم ونبدا نزيد نبدا نسيس. يا امنه. نبدا نسيس انا تو نعرف les commentaires اللي باش يجيو: احنا كورونا وانتم تحكيو على ال mode، احنا درا شنو يا ربي. ولدي. اللي يسمعوا فينا راهو كورونا نردوا بالنا على رواحنا، لكن لازمنا نعيشوا، ما لازمش هو كنا نعيشوا. ولا ما حزينه. عادش ناقفوا. يلزم la vie continue. ما عادش برك ناقفوا. نحاولوا نتعايشوا مع المرضى هذا. مازلنا ناكلوا، يلزمنا ناكلوا بالكدا. وهو مازلنا نلبسوا، ما نخرجوا نستحفظوا على رواحنا. voilà. من قبيل عطاتكم حل من الحلول، انك كي تبدا قاعد في الدار وتحب تنحي شوية stress تعمل بانو في الدار. خاصة يعني هذوما لو كان الكل أنت حاجات voilà. اللي نعملوهم في الوضعية هذه justement. وانا نقول سامحني خوله، يعني اللي نبر على الحكاية خاطر بدينا هذيا، نقرا في des commentaires من هكذا. هو déjà ياكل ويلبس ويخرج وكل شيء. لازم obligé mais ما donc il faut passer à autre chose. يظهر لي لازمنا نقدموا، ما عادش ناقفوا. ونتذكروا، نستحفظوا على رواحنا. نستحفظوا على رواحنا ونعيشوا بتحضر وهكا هو tout simplement. لازم. هذا هو. Donc صالح، عدينا jingle خليلو. اي voilà، donc هاي. Fashion Code عيطت مقبليك. ما مخي في ميسالش، انت دخلت على اللي باش يعملوا les remarques، ميسالش. j'anticipe، ماني نعرف. أي، عندنا donc 6 نذكروا سنين بربي بالماسك وكل صالح. voilà، انا bien sûr في اخر ال rubrique عندي كلمة باش نقولها. باهي، d'accord. donc voilà، رقينا finalement وال saison. donc ال sujet نتاعنا voilà شنو؟ ال sujet هذايا شنو هو اللون اللي يعوض اللون الاكحل، خاطر نحن اللون الاكحل ديما في فم الواجهة واسهل حاجة la couleur noire pour meubler معاها حاجة اخرى، pour mixer معاها حاجة اخرى. surtout في الشتاء نلبسوا برشا اكحل احنا توانسه. كان تخرج هكا وتغزر هكا كتبدا surtout بلاصة معبيه، شوف الناس الكل لبسوا كبابت كحل، des vestes كحل غامق برشا. والله زاد حتى في الصيف، حتى في الصيف يعني. نستخفوا بيه، مفخم هو. مصبتين بالاكحل et tu trouves c'est un peu triste، فهمت؟ اما تقعد une couleur مفخمة صالح. هي couleur مفخمه، ça c'est une valeur معروفه، يعني le blanc et le noir هذوك حاجات ما نجموش نحيوهم من القاموس نتاع الموضه، من قاموس الالوان، وباش يسهلونا برشا حاجات. لكن avec beaucoup de recherches وتوا طورنا في الكوفيد وبرشا حاجات، راهو ال mode راهي قاعدة تتاقلم على الكوفيد كان تعرف في انواعها الكل، في les matières، في l'esthétique نتاعها، في les composantes تاع les matières. توا كل شيء قاعد داخل في حاجة جديده. donc voilà، finalement ما عادش ال couleur noire اللي اساسيه، le marron. سني donc نعوضوا الاكحل بال marron. ال marron توا ولينا نجموا نركبوا عليه برشا الوان اخرين. حتى هو c'est couleur triste انا بالنسبة لي. والله انت تقول، اما هو كيما انت تقول noir c'est pas couleur triste et c'est classe، même le marron زادا. زادا. اللي ينجموا يركبوا عليه برشا الوان اخرين. déjà pour commencer les nuances terre، يعني les couleurs terre. ال marron نحن ما نقولوا او صعيب ما نجموش نركبوا عليه ال rouge، ال rose، le bleu، or que les c'est pas ça. le marron نجموا نركبوا عليه الالوان الكل et surtout les couleurs terre، يعني tout ce qui est gris، les nuances gris الكل، les nuances beige الكل، les nuances marron chocolat، le noir، le blanc، يركبوا الكل شيء على et les couleurs bleues. يعني ال marron وال bleu. bleu، voilà، automatiquement نمشيو لل color block اللي هما الاصفر، الازرق، الاخضر والاحمر. كيف كيف زاد فيهم des nuances اللي يركبوا على ال marron. bien sûr انت كان باش تعمل total look، خاطر نحن زاد في تونس et dans le monde زاد y a des gens qui s'habillent total look، يعني من راسهم لساسهم فرد لون. انا نقول لي فما des nuances كي باش تلبس من راسك لساسك بال marron، نجم تكسر marron افتح، un beige ولا un marron caramel ولا يعني tu peux superposer، يعني تحط تلبس لون على لون، لكن les tons يتبدلوا شوية. donc marron غامق، marron افتح، marron من راسك لساسك تنجم ça peut être، فهمت؟ surtout que la gamme du marron راهو فيها الكراميل، فيها الكامل. الكامل، فيها les couleurs terre، sable، فهمت؟ هذوما كلهم يركبوا على بعضهم، يتسموا de la même famille. يخرجوا على الناس الكل الالوان هذوما؟ شو انا نقول كيما يخرجوا على ال blonde، كيما على الكحله، كيما على القمحيه، كيما على je trouve que c'est une couleur. نجم كي الكحله هكاكا تنجم. تواتي الناس الكل. يتلبس. تحب ال marron امنه بن جمعه؟ مش ياسر. اقوى صحفية في تونس ولا في العالم. اقوى اقوى. لا، انا نحب الابيض. ليه نحكي عن ال marron؟ تشغل نسأل فيك على ال marron، تحب ولا؟ راديو ولا برشلونة. لا، هو قال ال marron ما الناس الكل، انا تولي عبد اسمر ياسر ما يتيش marron، يبدا presque فرد لون. si si، انا par exemple اغزر ال teint تاعي نسمى غامق في اي، ال marron اللي هكا يقرب لونك تولي معناها كلك. بالعكس بالعكس. ça dépend من ال marron. يمكن ال marron فاتح ولا marron غامق؟ انت شي واتيك ال marron الفاتح ولا ال marron الغامق؟ ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل. انا من بعديك نقول انا وتاوني، من بعديك ما نعرفش، peut-être في عينين عباد اخرين. ينجموا. انت تعرفوها، انت styliste وكل والدنيا. mais مش هذا، انا وتاوني على لوني. اما تقول لون اخر يمكن ما يواتيهش. باش يعطي رايه، ينجم يعطي رايه، عنده الحق باش يعطي رايه، يقول ما واتاوش، فهمت؟ ينجموا يعملوا لي ال remarque، يقول لي علاش لابس ton sur ton، فهمت؟ يقولوا لي لابس حاجة تخرج عليك عريان، يعني مريول marron marron. فرد نظر عريان، فهمت؟ or que نجم انا من لوطا نكسر avec un bleu couleur ivoire ولا un marron glacé ولا فهمت، un marron chocolat. يعني هاني قلت لك اللعبة كلها في les nuances، فهمت؟ donc السنة tendance في الشتاء ال marron. voilà، marron، وفما حاجة اخرى، les matières زاده، les couleurs، les matières satinées par exemple، تنجم تركب عليهم. des خاطر يعطيو شوية لقه هكا. voilà، mis à part اللقه، يعني باش تلبس كلك marron تنجم تلبس حاجة satinée وحاجه mate، ما يقلقش، فهمت؟ يعني tu peux combiner، voilà. Bon، هذايا هو le marron، il est très tendance في ال saison هذايا اللي هي نتاع الشتاء. donc احنا voilà، il faut s'éclater وال marron. bah s'éclater avec le marron c'est شوية صالحه. انت توا ما فهمتكش خوله، انت راهو ديما يلزمنا نعملوا الوان و rubrique على ال garde-robe تاع خوله. ليه ولا ليه؟ خلينا نلبس الغامق، خلينا نلبس الغامق، كلمني. نحن on est là pour donner des idées، pour donner des astuces، ونقولوا للعباد اللي ديما حايره في الالوان، راهو ال marron هو صعيب كلون، صعيب ونحسوه très vieillot، يعني ياسر قديم وياسر يلبسوه نساء الكبار. ويكبر. voilà، donc or que non. ça dépend من ال tenue، ça dépend من الفصاله نتاع الحاجه. هو déjà le cuir، ساكك marron يبدا، بعد ساعات صباطك يبدا marron، الستة تاعك تبدا marron، فهمت؟ فما maquillage marron زاده، فهمت؟ donc بعد فما صبيغه نتاع الشعر تعطي marron chocolat ولا donc الكل هو الخريف. راهو نحن le marron متسمي على خريف، لكن باش نتواصلوا به للشتاء. به، donc نبداو نشريو حاجات marron، ولا اللي عنده حاجة marron يخرجها. واللي عنده حاجة marron surtout. donc ال marron يعوض لك حل السنة. الكبابت نحن عندنا زيد tendance تاع الكبابت يكونوا marron، tout ce qui est cachemire، tout ce qui est camel، هذوك كلهم، ولا les nages، المراول الصوف، les cardigans اللي هما les gilets. يعني عندنا راهو، اما ديما نحتقروه ونقولوا يكبر. يكبر. يكبر يكبر، وما عندوش تخامت لك حلها. voilà، or كنت تنجم تحييه. الوان اخرى. voilà، avec d'autres couleurs et d'autres matières. voilà، به، وحبيت تقول حاجة في اخر؟ ديما توا dorénavant كيما نقولوا عسلامة بسلامه يا ولادي، استحفظوا على رواحكم، protégez-vous، ال masque يهديكم في بقعته، والبسوا الماسك وما تستهزئوش بالماسك، خاطر راني نمشي في البقايا عموميه ورا اللي الماسك. الماسك انا يبهتني في البقايا العموميه، يبدا obligatoire يدخلوا زعما juste باش يعديوا الباب، ومن بعد الداخل يعني في اي بلاصة يهبط، وما فهمتش. يعني في les centres commerciaux، في les boutiques الداخل تلقاهم منحي الماسك ويحكيوا، في les commerces، فهمت؟ هذا الكل يعني راهو فما برشا لا مبالاة، وهذه مشكلة كبيرة، وهاكم تراو ايش قاعد صاير فينا، ونقولوا quand même خايفين خايفين، لكن finalement نحن مش خايفين. وفما حاجة تضحك، قاعدة كلمة تقول نحن ما نمرضوش بالكورونا، فهمت علاش؟ لا عاد لا، ب les chiffres توا، هذاك قبل قلناها، توا ب les chiffres. اللي تلاقى مع حد مريض بالكورونا ولا يشك انه تلاقى مع حد مريض بالكورونا، راهو يلزموا، مش معناها مزية، يلزموا يشد دارو لين يشوف روحه مريض ولا. لازم 5-6 ايام لين تبدا تظهر الاعراض. معناها كانك قابلت حد اليوم، راهو مش تنجم تظهر باش يبدا عنده، مش بعد غدويك راهو، خاطر فما شفناهم اللي يقول لك انا لا تلاقيت انا وياه، من غدويك عملت test، راهو يحب لك ايامات باش تظهر الاعراض. حاجة اخرى خوله، انا ديما نحب ديما نعطي نصائح في ال domaine نتاعي، وحاجه تقرب كي يعني عندهم علاقة بال domaine نتاعي. العقوبات اللي يحكيوا عليهم تو، كي نمشي انا نعمل shopping في centre commercial ولا باش ندخل نشتري حاجة للخدمة par exemple، ونلقى العباد لا مبالاة، وينهم العقوبات؟ bah il faut les appliquer توا راهو. اي، مش كيفاش لازم يدخلوا. داخل. العباد كيما نقولوا انا تتشوي باش تعرف شنو. لازم، bien sûr لازم. sinon الناس اللي يقول لك يحكيوا من قبيلة على الماسك وكل بهم مش لابسين، راه احنا عقمنا وبيناتنا 2 متر كل واحد بعاد، وكي نقربوا لبعضنا نحطوا الماسك، والناس الكل لابسين ماسك هوني في الراديو. d'ailleurs l'équipe الكل هانا نغزروا لهم من البلار. دكتور ناديه شوبه. حبيت نحكي puisque جبدنا على الماسك وعلى les moyens de protection. احنا زاد si كان ما خممناش في رواحنا ونحبوهم المسنين ونحبوا nos parents، nos grands-parents، rien que على خاطرهم ما نمرضوش احنا، ça serait bien. Voilà، donc رد بالك على روحك، رد بالك على العباد اللي تحبهم، كبار وصغار، الناس الكل، خاصة المسنين، puisque قلنا هما أكثر عباد، يعني أنت طبيبة الشيخوخة. Voilà، merci. Donc على الفاصل لدي الصغرون دكتور، ميرسي. فاصل صغيرون صالح. تشموا في الريحة اللي نشم فيها انا؟ Oui. اللي شم يتهنى. انا نشم، انت تشم؟ انا نشم. صالح تشم؟ انا نشم ونطعم، الحمد لله يا رب. Donc لاباس، الحمد لله يا رب. ال rituel هنا اليوم عندنا ال nécessaire كله للشمال. عندنا تبارك الله، تدخلوا على ال page وتشوفوا برشا حاجات، عندنا اعشاب، عندنا زيوت، عندنا برشا ريحه بنينه. Oui صالح. انا بربي un clin d'œil للعباد اللي ديما تسمع فينا من برا، برشا برشا عباد يتبعوا في ال rubrique، en fait في le mag du week-end. يتبعوا فيك انت. ويتبعوا. Les fans نتاعك. تقول فيها non، عندنا des artisans كي يعيشوا لبرا كيما غالية السوداني تقول. اه، تاع la marque غاليه، هاي سلموا عليها. Donc سلم علينا وتقول le marron راهو زاد il se marie avec l'orange، jaune، ocre، etc. C'est vrai، c'est vrai، merci غاليه ainsi que tous les artisans و tous les Tunisiens اللي يعيشوا لبرا. استحفظوا على روحكم وردوا بالكم، رانا مازلنا حاجتنا بكم. اي، غالية عندها من احسن القفاف اللي ريتهم في تونس، magnifique القفاف نتاع غاليه، très فيهم فازيت، يعني طفله هكا حاسي c'est animé، c'est très joli. Donc هكا voilà، وكانت موجودة بحذنا.